انتوا استهونتوا بالدم. انا اخويا فلسطيني بس ماليش اي ولاد عم. فينا رجاله ما تخافش الموت هنا ما بنندمش. يوم سبعة في تلك النبزة بسيطة بس ما تحلمش ان القضية تتلم. ما انا شفت بلاد متطبعة فبنزل صوابعي الاربعة بديهم الاوسط على ما اوصل وش الوش بالمدرعة. مشاهير عايشين في الصومعة بتنسى مين اللي مطلعها. بتروح على الفلوس بصربعة وفي غزة روح تروح لرباه. وما شفناش منكم ادمية اطفال بتموت يوميا. سلاح ممنوع دوليا مضروب على الارض المدنية. قدام الغرب صورة عكسية ما بقاش للبشر اهمية. بس احنا امة واحدة عربية وصدقني الجند منا بمية. مش حرب حدود دي ابادة وسكوت غريب مفيش له اجابة. والكيان جبان كالعادة بيحرف التاريخ للعالم. دمنا احنا عارفين العابك انت واللي دافع اتعابك. ده مش كيان دي كلاب جعانة مفيش سلام كله هيتعادة. الكلب عايز حاجة مش بتاعته واللي مأكله عن بعته. واللي مأمنه ومساعده قريب جدا هتقوم ساعته. ساعتها الضرب مش هيسعكوا واللي معاك هيخلف وعده. هنديكوا درس انتوا واتبعكوا. هنا الشباب في ايديها تبلعكوا. اعلامكوا زيف في ارض واقع والكذب شغال في المواقع. وغطوا على الحقائق بالباطل مفيش محايدة في تطبيع واضح. في غزة هتلاقي مليون راجل لو يد بيد تتضاجع. على حق مش ساكت ولا صابر ايا كان ايه اللي قصادي. في حريق جوانا ما بيهبطش من اراضينا ما بنهربش. وانا لو عليا اوريكوا باتش النسر اساسي لو بدا الماتش. عندنا رجاله ما تطبطبش يوم ستة ما بسطكش. زي ما انت فاهم ما بنهزرش لو يعني خانك ذكائك في تاتش. حريق جوانا ما بيهبطش من اراضينا ما بنهربش. وانا لو عليا اوريكوا باتش النسر اساسي لو بدا الماتش. عندنا رجاله ما تطبطبش يوم ستة ما بسطكش. زي ما انت فاهم ما بنهزرش لو يعني خانك ذكائك في تاتش. انتوا استهونتوا بالدم. انا اخويا فلسطيني بس ماليش اي ولاد عم. فينا رجاله ما تخافش الموت هنا ما بنندمش. يوم سبعة في تلك النبزة بسيطة بس ما تحلمش ان القضية تتلم. انتوا استهونتوا بالدم. انا اخويا فلسطيني بس ماليش اي ولاد عم. فينا رجاله ما تخافش الموت هنا ما بنندمش. يوم سبعة في تلك النبزة بسيطة بس ما تحلمش ان القضية تتلم. ما انا شفت بلاد متطبعة فبنزل صوابعي الاربعة بديهم الاوسط على ما اوصل وش الوش بالمدرعة. مشاهير عايشين في الصومعة بتنسى مين اللي مطلعها. بتروح على الفلوس بصربعة وفي غزة روح تروح لرباه. وما شفناش منكم ادمية اطفال بتموت يوميا. سلاح ممنوع دوليا مضروب على الارض المدنيه. قدام الغرب صوره عكسيه ما بقاش للبشر اهميه. بس احنا امه واحده عربيه وصدقني الجند منا بميه. مش حرب حدود دي اباده وسكوت غريب مفيش له اجابه. والكيان جبان كالعاده بيحرف التاريخ للعالم. دمنا احنا عارفين العابك انت واللي دافع اتعابك. ده مش كيان دي كلاب جعانه مفيش سلام كله هيتعادى. الكلب عايز حاجه مش بتاعته واللي مأكله عن بعته. واللي مأمنه ومساعده قريب جدا هتقوم ساعته. ساعتها الضرب مش هيسعكوا واللي معاك هيخلف وعده. هنديكوا درس انتوا واتبعكوا. هنا الشباب في ايديها تبلعكوا. اعلامكوا زيف في ارض واقع والكذب شغال في المواقع. وغطوا على الحقائق بالباطل مفيش محايده في تطبيع واضح. في غزه هتلاقي مليون راجل لو يد بيد تتضاجع. على حق مش ساكت ولا صابر ايا كان ايه اللي قصادي. في حريق جوانا ما بيهبطش من اراضينا ما بنهربش. وانا لو عليا اوريكوا باتش النسر اساسي لو بدا الماتش. عندنا رجاله ما تطبطبش يوم ستة ما بسطكش. زي ما انت فاهم ما بنهزرش لو يعني خانك ذكائك في تاتش. حريق جوانا ما بيهبطش من اراضينا ما بنهربش. وانا لو عليا اوريكوا باتش النسر اساسي لو بدا الماتش. عندنا رجاله ما تطبطبش يوم ستة ما بسطكش. زي ما انت فاهم ما بنهزرش لو يعني خانك ذكائك في تاتش. انتوا استهونتوا بالدم. انا اخويا فلسطيني بس ماليش اي ولاد عم. فينا رجاله ما تخافش الموت هنا ما بنندمش. يوم سبعة في تلك النبزة بسيطة بس ما تحلمش ان القضية تتلم.